السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الفيديو جديد، غنشاركوا فيه التحضيرات ديال العيد الكبير، الحوايج اللي هما ضروري انكم تضيفوهم للقائمه ديال المشتريات. كيف ما كنعرفوا العيد على الابواب، واخا ما كايناش الاضحية هذا العام ان شاء الله، ولكن ضروري اننا نشريو هادشي. اول حاجة هادو القمامات ديال الازبال، اعزكم الله واكرمكم الله، ضروري اننا ناخذوهم بكثرة باش هكا تنحافظوا على النظافة ديال المنزل ديالنا والنظافة كذلك ديال الحومه ديالنا اولا الحي ديالنا. هاد القمامات هادو فهما موجودين متوفرين بكثرة وفيهم معطرات زوينين. ثاني حاجة خاصكم تضيفوها للقائمه ان شاء الله ديال التحضيرات ديال العيد، عيد الاضحى ان شاء الله. كاينين هاد المروحات او النشاشات، هادو زوينين فاش مثلا ملي كتكوني كتشوي كتنشي بهم هكا الدخان، اولا ملي كتبغي تزندي الفاخر تيعاونوا باش الفاخر دغيا كيشعل. زوينين بزاف وكاينين في اشكال زوينين الصراحة. واهم حاجة ضروري هما هاد البانيوات، كاينين ما شاء الله اشكال زوينين بزاف بزاف، ضروري اننا ناخذوهم باش نغسلوا الدواره ان شاء الله. انا عارفه بلي بزاف ديال الناس غادي يضحيو سواء قبل العيد او لا مور العيد، بزاف ديال الناس اللي غيضحيو، فضروري الا كنتي غتقداي ما تشري هادو فهما مهمين بزاف بزاف. كاينين البنات هاد الشي بحال الشيتات بحال هادو زوينين باش تنقي الشوايه. راكم عارفين ملي كنشويو في الشوايه كيبقى لاصق فيه هذاك الشي ديال، كيبقى لاصق ما كيبغيش يتحيد. كاينين هاد الشيتات هادو زوينين دغيا تينقيوها كيردوها كتشعل ما شاء الله. فيهم بزاف ديال الانواع وبزاف ديال الاشكال. كاينين حتى هادو حتى هما تقدروا تستعملوهم. عرفتوا ما شاء الله دابا الاسواق والمحلات التجارية كاين العجب العجاب في هادشي ديال هادشي المستلزمات ديال العيد. كاينين شوية الانواع والاشكال والشيتات اللي طاح لكم على البال. كاينين هادو راهم زوينين بزاف، كاينين في مرجان في كارفور موجودين. هادو البنات تقدروا مثلا تعلقوا فيهم الحولي ديالكم ولا ذبحتوا، علاش لا، وزوينين حتى نستعملوهم بحال على شكل نشار الملابس، زوينين بزاف بزاف وما زوينين. ايوا الحاجة اللي مهمة تشريوها ديال بصح هي الشوايه. ما عرفتش واش حتى نتوما ولا غير حنايا في كل عيد كيخصنا نشريو شوايه، سبحان الله. واخا كتكون الشوايه في الدار كتلقاي المراة المغربية مشات مسكينه تشري عاوتاني الشوايه والمسامر وداكشي. ايوا العيد والشحمه شنو تيكون موراها؟ تيكونوا الدهون، ضروري من هاد مزيلات الدهون خذوهم. واخا الصراحة ما ننصحكمش بهم حيت هما راه ماشي صحيين. من الافضل اننا نديرو غير الخل والبيكربونات احسن من هاد الشيء، واخا مرة مرة كيخصنا نستعملوهم الصراحة. كاين هذا زوين البنات، هذا الفورنو البوطه تمسحوا بها البوطه زوينة، ولكن انا راه ما كنصحش بهذا الشيء بزاف حيت راه مضر للصحة. واخا كتقولي راه انا غير كنستعمل من برا، ولكن راه مضر هذا الشيء للصحة بزاف بزاف. من الاحسن بيكربونات الخل كيردوا داكشي كيشعل. ايوا الثلاجة وما ادراك ما الثلاجة، الثلاجة مسكينه كتاكل الدق هاد الايامات ديال العيد، ما كاين غير حل سد حل سد حل سد، واليدين تيكونوا مشحمين والبقع. كاينين صراحة بزاف ديال المنظفات ديال الثلاجة، كاين انواع واشكال. ايوا اش غنقول لك اختي، من هادشي كله تكايسي ليا على دوك اليديدات، تكايسي عليهم بزاف بزاف. ولا كنتي كتستعملي هادشي فضروري ما تاخدي. القفازات او الليغات باش هكا تخفي شوية على يديك وما يتهلكوش بكثرة البرودويات وكثرة المنظفات. والعيد راه تتكون تماره التسياق والماعن تيكونوا كتار وداك الشيء، فضروري من القفازات يكونوا عندك. ايوا الله يجيب العيد ان شاء الله بالصحة والسلامة، والله يبارك لنا يا ربي في هذه الايام المباركة، الله يجعلنا يا ربي من اهل الجنة يا رب العالمين، والله يجعلنا من المحظوظين ومن الفائزين في هذه الايام المباركة. تهلاو في راسكم بزاف وما تنساوش تدعموني وتشتركوا في القناة، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد باذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وطابت ايامكم.